وحماس مليون، لانه تعدى علينا الشتاء مش سهل ابدا، 6 اشهر ونحن لا تمتعنا بالحديقه. لعبنا شوي في الثلج كيف ما شفتوا في الفيديوهات نتاعنا الماضيه وبس. من بعد يمكن شهر او شهرين تعدى علينا صعب شويه، والحمد لله الان نشوف اللي بعد هكا نشوف الخضار هذا، اللهم صل على النبي. شوفوا شوفوا شوفوا، ما شاء الله على الجماعه. شوفوا الازهار الجميله، انا من عشاق الورد الابيض، عندي ضعف معاه هكا. اليوم عنا نهار حماس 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 حماس، ما نحكي لكمش، خاطر في اشياء جميلة جدا. وبدينا اليوم بتطليع المسبح وتحضير للصيف. One, two, three, go! Go! السلامة، ان شاء الله لاباس عليكم. انا توا طليت باش نوريكم حاجة، دخلت 30 دقيقة، okay، شوف شنو نلقى في اقل من 30 دقيقة. ركبوا المسبح. والله جماعة عم ناول في بالكم قعدنا فيها نص يوم ولا أكثر، أقل يوم كنا رابحين كذا 4 مرات الوقت معناه. شو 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 شوفوا، جبتوا، ظهر لي غشيتوني. شو، wow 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 wow، رجع لنا المسبح، yes، متحمس أه؟ ان شاء الله يا ربي باش نتمتعوا بها، اي باش نتمتعوا بها. عملنا اي ان شاء الله شهر ونص. هاي سليمة، فرحانة انت بالمسبح؟ اي. اي برشا. فرحانة ولا شوي؟ أمي نت أمي. عنا مفاجأة اليوم بعشرين، شوي ما سمعتوش. المهم تو نوريك المسبح. يلا، شو المنظر ورانا، شو ولا تحس اللي شوي الصيف قرب، سي اللي تجهيزاتنا نحن الى الصيف. Regardez. Yeah. شوف ردة فعل ياسمين على المسبح. فرحانة؟ ها؟ والله نسيت. ها؟ فكري بالحق، سلمت على الجماعة وهو لا. عيد ميلاد احمد وما قالوش عيد ميلاد سهل. البارح يغني. ايه، واليوم نساء. ها، وانتي فرحانة؟ شو غادي الحب كله، وربي دومها عشرتكم يا رب، يا رب يخليكم، محليكم. اللهم صل على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. شوفوا هاي مناقشات شكون باش يشري شنو، وانا وياسمين نستمتع بالمسبح. هيا ياسمين، وين ماشية انت؟ وين؟ خنصورها. البحر في تونس. انت وين هابطة تو؟ وين؟ شنو عندك لهنا؟ ها؟ الشاي. الشال هذايا سلم هذايا تطلع عليه. مش يوم اوه ريح قام ريح، لكن انت بكلك glace، روا ice cream، بكلك مغطيه. ice cream. ice cream. متحمسة متحمسه، مش مصدقه. ما كنتش تفهموا الحماس نتاعي، على خاطر حتى حد ما يعرف الشتاء في كندا قداش صعيب، okay، حتى حد ما باش يفهم النفسية قداش تعبت الى اي كم كنت متوحشه اللحظات هذه الجميله، يعني اللحظات نتاع الموسم الصيف والانطلاقات، ومحضرين مفاجآت، يا رب يعديهم على خير ان شاء الله. تبعونا رو. انا والله الحاجة اللي تحفزني اكثر تشجيعكم، اول حاجة تحفزني، والحاجة الثانية بصراحة هي المفاجآت اللي جاية، نحب نشارككم معاها وتقعد لنا نحن ذكريات يعني في الصيف، كيف ما الصيف الفايت، يعني كيفاش خلينا اللحظات هذه تقعد لنا ذكرى، انه كيفاش انتقلنا البيت هذه وكيفاش حضرنا وكيفاش كيفاش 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 كيفاش. المهم تبعونا، انا فرحانة فرحانة فرحانة، وربي يفرح قلوب الناس الكل وربي يعطيهم ما يتمناو. اللي اول مرة يتابعنا شنو يعمل؟ like. share. ايه. و subscribe. ويترك لنا تعليق جميل ونشوفوا التعليقات نتاعكم. okay، يلا الى اللقاء. مفاجآت ما زالت، ما تفوتوش، انتظروا اول باول باش تفهموا الفيديو. باهي، هاي الى اللقاء، الى اللقاء.